السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحة جيدة. الفيديو تاع اليوم راح يكون متنوع. اليوم نهار تاع المشتريات ورايحة نجاوب على اسئلة بزاف تكررت عندي في التعليقات. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع اليوم. اذا عجبكم خليوا لي تعليق، شجعوني فيه. ما قدرتوش تخلوا لي تعليق، خلوا لي غير ان بتي لايك. لي لايك كي يكونوا بزاف يشجعوني باش نحط لكم دائما فيديوهات. اول سؤال حبيبتي تكرر عندي بزاف في التعليقات بخصوص هذا الورق تاع المطبخ اللي كنت شاركت معكم في الفيديو السابق، كيفاش زدت لصقته من الفوق كامل، هذاك اللي كان خصني. بالنسبه هذا الورق يقولوا لي اسكو يلصق على الحيط ماشي غير على لا فايونس؟ وي بيان سور يلصق على الحيط، سواء كانت صبيغه تاع الزيت ولا تاع الماء، ويلصق تاني على لا فايونس، ما يلصقش برك على السيما. كي يكون سيما ما يلصق لكمش. بالنسبه لهذوك الفراغات اللي يكونوا بين الحبه والاخرى، وريت لكم في الفيديو السابق مليح كيفاش درت له هذاك لاكول هذيك تاع السيليكون، يعني تغطى مليح هذوك الفراغات، وكانت لا فينيسيون تاعو بزاف هايله كيما شفتوا. وبالنسبه لي يقولوا لي اسكو ما يخسرش مع الوقتيتو، انا عندي غير شهر ونص ملي درتو. خلوني نزيد نجربه مليح ونعطي لكم تجربتي بكل صراحه، يعني نعطي لكم كامل الايجابيات تاعو والسلبيات لحد انني نغسل فيه، يعني ما صرالو والو، بصح خلوني نزيد نجربه اكثر. فوالا. بالنسبه للمشتريات اليوم نهار تاع خضره، خرجنا شرينا فيها خضره كيما راكم تشوفوا. هذا السلق اللي يكونوا الاغصان تاعو حموره يجي بزاف هايل. شيت فيها لوبيا هذه الحمراء اللي تجي بزاف بنينه. بون نوريكم هكا ابوبخي واش شريت. بالنسبه للخضر انا جو سوي كونطخ نشري بزاف خضره ونحطها في الفريجيدار، باسكو نحب نستعمل خضر تكون كيما نقولوا فريشكا. شريت نص حبه تاع كرم وشويه تاع الكابويا، ما ياكلوهمش هادو ولادي، بصح نتحايل عليهم نديرهم في لي سوب، فريمون يجوا بزاف هايلين. هاد البطاطا تاع الترفاس تاني هايله واش نقول لكم. استناوني في الفيديوهات المقبله ندير لكم طبق بها بلا لحم وتجي بزاف بنينه. هاد البطاطا فيها الذوق تاع القرنون. فوالا. قلت لكم بالنسبه للخضر انا جربت نشري ونحط في فريجيدار، نلقاها غير خسرات ونرميها. دونك واش ندير؟ نحاول نشري قسمه نطيب في هذوك لي 2 3 جور. هذا ما كان. وكين بروغرامي باش نطيب حاجه ولا نحب نطيب حاجه حنشري خضرتها تكون فريشكا. انا جو سوي كونطخ كيما قلت لكم نشري بزاف خضره ونحطها في فريجيدار ونطيب بخضره قديمه، يعني تاع اسبوع كامل. انا ما نحبش، نحب دائما الخضر تاعي تكون جديده. بالنسبه للخضر اللي دائما تكون متوفره عندي هي البصل، البطاطا والطوماطيش. هادو ما كاش كاع كيفاش، لازم دائما يكونوا كاينين بزياده باسكو يدخلوا في كامل الاطباق. مي حاجه واحده اخرى نفضل نشريها جديده. فوالا. بالنسبه للرمان على بالكم وقته قريب يروح، وانا نحب نستغل هكا الفواكه في وقتها. وهنا دخلت الحانوت تاع ماعن، رحت نشري واحد المنظمات تاع الحمام، ان شاء الله نبارطاجيها معكم في الفيديوهات المقبله. لقيت هذا الشوب عجبني بزاف، هكا لي تيزان سورتو دوك البرد مع الصباح تحبوا اون تيزان ولا في الليل. انا نحب هكا لي شوب يكونوا شابين نشرب فيهم. قولوا لي رايكم فيه واذا عجبكم، واذا لا هذا الشوب شريته ب60,000. فوالا حبيباتي. المهم رفدت الخضره تاعي دخلتها كامل في الفريجيدار. استناوني ان شاء الله نبارطاجي معكم بزاف وصفات تاع الخضر الموسميه هكا، حتى ما بدون لحوم تقدروا تطيبوا طيابات هكا ويجوا بنان. بالنسبه لدوك رحت ديريكتومون باش نقي هاد اللوبيا. هاد اللوبيا جريني ولا لوبيا تفصيص تجي بزاف بنينه في الاطباق، يعني هي الموسم تاعها دوكا وتلقاوها الثمن تاعها يعني مليح، ماهيش غاليه بزاف. كيما انا شريتها كان زميل. هذه شريت هنا 2 كيلو، بصح كي تنقيوها على بالكم تولي الكميه قليله. دوك تشوفوا شحال الكميه تولي. هنا عيطت لبنتي باش تعاوني في التقشير. عباكم تشد شويه اليد كي تكونوا تقشروا فيها. بنتي صراحه كانت تراجع مع راهم في الفتره تاع الاختبارات يتو، بصح قلت لها روحي ديري فاصل اشهاري نقي معايا شويه. قلت لكم الخضر بالنسبه لهاد اللوبيا باغ اكزومبل حنقيها كيما هنا دارت لي تقريبا قسمه نطيب بها 3 فوا. انا حنطيب اليوم
بجزء منها نبارطاجي معكم، والاخرى نديرها نشللها مليح، نشفها، نخليها تقطر بيان ونديرها ديريكتومون في المجمد. يعني ما نغليها ما والو، نحطها كيما راهي وكي تجو طيبوا بها تجي هايله، تقولوا جديده. ليسونسيال هاد اللوبيا يعني حاولوا تستغلوا شويه الموسم تاعها وتتناولوها باسكو تجي فريمون هايله. فوالا كملت نقيتها وشللتها بيان سور. رايحه ندير واحد الطبق اليوم يجي بزاف بنين. هاد اللوبيا يعني تجيب البصل والطوماطيش، واش نحكي لكم هايله. وجدت 2 حبات بصل كبار، وجدت 4 حبات هنا متوسطين تاع الطماطم، طرف تاع اللحم مغنمي كان عندي، والتوابل. بالنسبه للتوابل ما ديروش بزاف، دوك نقول لكم واش يدخل فيها. حطيت شويه زيت في القدره تاعي اليوم، ما حاش نطيب في لاكوكوت، نطيب في القدره ديريكتومون. عباكم الطياب كي طيبوا في القدره هكا في الطنيجره كيما نقولوا ابتي فو، يجي واحد الكو في الطياب تاعكم يجي بزاف هايل. كونطخ لاكوكوت صح تسرعيتو، بصح ما تجيكمش مجمره بيان كيما يحب الخاطر. دونك مره على مره كي يكون عندنا وقت هكايتو نطيبوا في الطنجره ابتي فو، نطيبوا في الطاجين تاع الفخار على شلاله هكا باش يعني الطبق تاعنا ولا لو بلا تاعنا يجيكم معسل ويجيكم بنين. شوفوا فوق اللحم تاعي درت غير اللحم والزيت، وقطعت 3 حبات تاع بصل ولا زوج كبار. فوالا اذا كان صغير تقدروا ديروا حتى 3، تقطعوهم هكا شرائح وحطيتوه فوق النار يتقلى مليح، غير البصل واللحم يتقلى مليح بلا لي زيبيس. ومن بعد راح نضيفوا هاد الطماطم اللي قطعتها مكعبات صغار. فوالا بصح نخلو البصل حتى يهبط شويه يبدا يدبل. فوالا تخلطوا هكا، تخليو البصل تاعكم حتى يهبط شويه على نار متوسطه، ونحطوا لي زيبيس. شوفوا ملح، فلفل كحل، شويه عكري، وواحد العود صغير تاع القرفه. هذا واش نحطو. شوفوا ديجا هاد الطبق راه فيه الطوماطيش، الله يبارك، وطوماطيش تبنن الاطباق، فيه البصل اللي هو حلو، فيه اللحم الغنمي، يعني كل شيء بنين. ما تحقوش التوابل بزاف تغطي لنا الذوق تاع هذاك اللحم وهذيك اللوبيا. فوالا كي تقلات مليح لا طوماط ضفت اللوبيا تاعي ومرقت بكميه لابس بها تاع الماء. على بالكم الطنجره ماشي كيما لا كوكوت، يعني كي تقعد ابتي فو هكا تشرب شويه الماء، دونك ديروا بزياده هكا باش من بعد تحوسوش تزيدوا وما يسمط لكمش الذوق تاع الماكله تاعكم. فوالا هنا خليت القدره تاعي على نار قليله. شوفوا هنا بعد ما فاتت 45 دقيقه اللوبيا تاعي دخلها بيان طياب، والبصل هذاك طاب وبدات تنشف شويه. هنا خصها غير تزيد تتجمر شويه. درت لها هاد 2 حبيبات تاع الحار. على بالكم هاد اللوبيا اذا ما جاتش حاره ما كاش كاع كيفاش، لازم تجي حاره وتجي بنينه. البصل والطوماطيش يعني مم نديروه بهاد اللوبيا بلا لحم يجي عسل، يجي بزاف بنين. واذا كان عندكم اللحم ديروه بيان سور، رايح يزيد بنا اكثر واكثر. المهم هاد اللوبيا واش نقول لكم ديروها غير جواز هكا مع بطاطا تجي بنينه. يعني حاولوا تغتنموا كما قلت لكم الموسم تاعها وتاكلوا منها شويه، يعني توكلوا ولادكم منها. شوفوا بعد ما تجمرت الله لا كولور تاعها خرجت هايله. كما شفتوا لي زيبيس ما كثرتش فيها، برك هذاك اللون تاع الطماطم مع اللون تاع شويه عكري. حطيت شويه عكري باسكو الطوماطيش تاعي على بالكم ما كانتش حمراء بزاف. الطوماطيش تاع دوك ما تجيش حمراء بزاف، ماشي كيما تاع الصيف يعني طيب وتجي بزاف لا كولور تاعها حمراء. فوالا هنا نحط في لاسيت باش تشوفوا القوام. هنا خليت انا فيها شويه لاصوص، تقدروا تنشفوها اكثر من هكا. انا عندي بنتي تحب بزاف لاصوص، دائما تقول لي زيدي لي لاصوص، تحب تغمس. دونك دائما نخلي شويه المريقه في الماكله تاعي. بصح جات دقيقه وجات بنينه. نتوما اذا تحبوا تنشفوها اكثر من هكا تقدروا تنشفوها. فوالا شهيتكم في الجنه حبيباتي. هذا الطبق من اروع الاطباق يعني اللي يجي بها هذا النوع تاع اللوبيا. نتمنى تجربوها وتردوا لي الخبر. فوالا وكي نقولوا لوبيا بجميع انواعها نقولوا خبز الدار. اليوم جبت لكم خبز الدار بطريقه بزاف هايله. خبز الدار تاع بكري غير بالسميد، ويجي واش نقول لكم يجي واحد الخبز خفيف وهايل بنين بزاف. اليوم البنات راح نخدم في البيتخان كيما تقدروا تعجنوه غير بيدكم. فوالا درت 2 بول صغار تاع السميد متوسط. انا استعملت هذا تاع البركه اللي يجي شويه رايح للرقيق ما يجيش خشين. فوالا درت ملعقه كبيره سكر وملعقه كبيره خميره الخبز. خلط مليح الخميره والسكر مع السميد تاعي. فوالا ومن بعد رايحه نضيف نصف ملعقه تاع الملح. الملح دائما رايح يكون حسب الذوق،
ونضيفوا 4 ملاعق تاع زيت الزيتون. تقدروا تعوضوها بالزيت عاديه ولا بالزبده ذايبه كيما تحبوا. المهم راح ندير السانوج هنا، راح ندير الزرارع، انا نموت على الزرارع. ودرت هنا هاد البذور تاع الكينوا. هاد البذور ممتازه بنينه وفيها بزاف فوائد. تقدروا تدخلوا تقراو عليها في جوجل، شوفوا الشكل تاعها كيفاش يجي. المهم انا نستعملها بزاف في المخبوزات. هذا هو الشكل تاعها. فوالا رايحه نبسس اولا، نخلط مليح هذيك الزيت مع السميد غير بيدي. شوفوا هنا نستعمل يدي في الاول هكا برك باش نوري لكم القوام، ومن بعد نديها ديريكتومون تتعجن. شوفوا ضفت الماء دافي، ديروا الماء قسمات تلم لكم برك هاد العجينه، يعني ما تكثروش ما بزاف، ما ديروش جاري وما ديروش بزاف ناشف. انا درتو كيما راكم تشوفوا شويه طري، على بالكم السميد متوسط يشرب، دونك ديروه شويه طري ماشي بزاف. وكي يبدا يتعجن وحده رايح ينشف، لازم يتعجن على الناشف، يعني تعجنوه مليح. انا حطيته في بيتخا واحد 10 دقائق وهو يدور. نتوما اذا عجنتوا بيدكم عجنوه بيان، يعني هكا على الناشف عجنوه حتى يولي عندكم ليس. فوالا هنا حبيباتي حبيت نبروفيتي نهضر لكم على هاد العجانه ولا على هاد البيتخا اللي بزاف يجوني كيف اسئله عليه في التعليقات. بالنسبه لهاد البيتخا هايل. كاين بنات قالوا لي ما يعجنش عجينه كي تكون ناشفه. شوفوا ها سميد متوسط وعجينه ناشفه، وشوفوا كيفاش راه يعجن فيها، راه يخبط فيها خبيط. وش هو ما تخلوش يخدم هكا 4 ساعه 20 مينوت، خلوه يخدم شويه ويريح. يعني كي تشوفوه سخن خلوه يروح يريح شويه، باسكو العجين تاع حاجه ناشفه شويه صعيب. فوالا سينو لا مارك تاعو هذه كيتشن ايد هي من احسن الماركات في العالم. كاين هي وكاين كينوود، بصح هي الاولى في العالم، يعني احسن عجانه في العالم هي هذه. اللي حبت تكسب عجانه مليحه غير تشريها وما تخافش. بالنسبه للثمن حبيباتي انا شريتها عندي بزاف واحد 9 سنين هكذاك، شريتها 5 ملايين ونص. بصح دوك الاسعار زادت بالبزاف، يعني ما ديروش كامل على هذا السعر. بصح راهي متوفره في الاسواق، يعني كاين وكاين بزاف الوان بزاف شابين. فوالا العجينه تاعي بعد ما تعجنت مليحه على الناشف كيما شفتوا، رايحه نضيف لها الحليب دافي، حوالي واحد الكاس تاع حليب دافي ندخله لها على مراحل، يعني ندير بشويه ونخلط بشويه ونخلط حتى تطرى. يعني العجينه تاعكم حتولي خفيفه وطريه وتولي الاستيكي كيما راكم تشوفوا. كي توصلوا لهذا القوام تتوقفوا، ما تخافوش اذا كانت خفيفه وتلصق في اليدين، باسكو غير اون فوا تحطوها تخمر راح تزيد تحكم روحها. هذا الخبز كنت بارطاجيته معكم في الانستغرام، اللي تبعوني سور انستغرام عجبكم بزاف وهبلتوني في لي ميساج، هبلتوني على الوصفه. كنت حطيتها لكم في ستوري تاع الانستغرام. اللي ما يتبعونيش في الانستغرام دائما راني نخليه لكم هنا الفوق، دخلوا اشتركوا معايا. فوالا نحط لكم دي ستوري هكا يوميا. فوالا هنا بعد ما تعجنت مليح درت شويه زيت في يدي، لميتها هكا مليح وخليتها تخمر. ديت لي واحد 20 مينوت خمرت، باسكو الدار عندي سخونه. كي خمرت الخطره الاولى هبط لها هكا الخميره مليح، حاولوا ديغازيوها حبيباتي بيان وتخليوها تخمر للمره الثانيه. هاد العمليه شوفوا تعاون بزاف باش يجيكم الخبز خفيف، يعني تبعوا كامل هاد المراحل باش ينجح معكم هاد الخبز. هنا بعد ما خمر للمره الثانيه كيف نحط يدي في الزيت ونجبد العجينه تاعي. عجينه تجي بزاف هايله، كي تكونوا تخدموا فيها تشوفوا هذوك لي بول هكا تعرفوا بلي عجينه تاعكم يعني ناجحه. هنا ما عليكم غير تجيبوا سنيوه ولا حنطيبوا فيها. انا درت فيها ورق الطهي وبديت نيطالي في الخبزه تاعي. يعني تحاول، انا درت 2 خبزات. حاولوا اذا تكونوا زعما تحبوا خبز رقيق حاولوا ترقوها الماكسيموم، واذا تحبوا خشين خشنوا. انا واحده خليتها شويه خشينه، هذه خليتها شويه خشينه والاخرى رققتها باسكو عندي ولادي يحبوا الخبز شويه رقيق. دونك حاولت نلبي الطلبات تاع كامل العائله، وحده درها خشينه وحده رقيقه. فوالا تدهنوها بصفر البيض. صفر البيض انا خلطته مع شويه تاع قهوه ورشيته من الفوق بهذا بالسانوج وشويه تاع هذاك الزريعه ولا البذور تاع الكينوا. صدقوني الذوق يجي ممتاز، وهي بذور مغذيه يعني مليحه بزاف للصحه تاع الانسان. فوالا كملت الخبزه الدوزيام بنفس الطريقه، وهنا تخليهم يعاودوا يخمروا للمره الثانيه. شوفوا هاد السنيوه اللي حطيتها فوق لا كويزينيير
خمرت بالخف باسكو كانت لا كوزينيير ديجا تسخن. انا الفوغ شعلته على اعلى درجه. الخبز يحب الفوغ يكون سخون، لازم يكون سخون. البنات اللي سقساوني على هاد لا كوزينيير تاعي تاع بغونط نقول لكم ما كان كامل تشريوها باسكو ماشي مليحه. مع الاول هاد لا مارك كانت واش نقول لكم هايله، ومن بعد دوك ماهيش مليحه، النار تاعها ماهيش قويه. كاين بنات يخليو لي في التعليقات يقولوا لي من الفوق ما تشعلش، لازم نبقاو حاكمين، يعني فيها بزاف لي ديفو. ليسونسيال اذا كان الفوق تاعكم سخون رايحه تخرج لكم الخبزه خير من هكا تنتفخ اكثر. فوالا انا خليتها طابت، حمرتها شويه من الفوق ومن بعد غطيتها هكا باش تطرى معايا. كي تجبدوها من الفوق وهي سخونه غطيوها بهكا بطرشونه باش تطرى معاكم غير شويه، واحد 3 دقائق ونحيوها، ما تخليوهاش حتى كيما نقولوا تتندى كامل. فوالا وهنا رايحه نقسم معكم باش تشوفوا الشكل تاع الخبز تاعي من الداخل. خبز الدار من اروع ما يكون. على بالكم خبز الدار كي يكون بالسميد وحده راح يجي بنين، يجي فيه واحد البنه وحدها خير بزاف نتاع الفارينه، يجي خفيف يجي بنين هكا تغمسوا في اللوبيا. ما نحكي لكمش هذيك اللوبيا مع هذا الخبز الدار روعه روعه. شوفوا الخفه تاعو يجي فريمون خفيف ويجي كامل مثقب كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله برك تجربوها هاد الوصفه وتنجحوا فيها. على بالي اذا تبعتوا كامل الخطوات اللي ذكرت لكم اكيد 100% راح تنجحوا مع يعني تنجحوا في هاد الوصفه. واذا تحبوا يعني الخبز انواع تاع المخبوزات خليوا لي في التعليقات، راح ندير لكم ان شاء الله انواع بزاف تاع الخبز وكامل انواع المخبوزات المملحات. سورتو مع هاد الشتاء وهاد البرد مليح بزاف لي سوب مع المخبوزات، انا نديرهم بزاف في الشتاء. واذا تحبوهم قولوا لي باش هكا الحاجه اللي نديرها نبارطاجيها معكم. وفي الاخير نقول لكم حبيباتي ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم، وتخليوا لي لايك بزاف بزاف بزاف، ونقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو في روحكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.